ألواح الليل، رؤيا كاتب من نفر. اللوح الأول: أتسامر هذه الليلة مع إنليل، كان دعاني من قبل فما لبيت، كنت كسولا أو خجلا لا أدري. الليلة ساقوني عبر سماء مقفرة نحو الملكوت الأسمى. أدخلني ملك شرطي يحمل فوق جناحيه وسام النصر على تيمات إلى البهو الأعظم. كان هناك يجلس في أقصى القاعة فوق العرش الأبنوسي الأسود. أدرك خوفي للفور فأدناني منه، وهش وبش وأفرخ من روعي، فتنفست الصعداء. اللوح الثاني: يدعوني إنليل إلى الشطرنج، هو يغلبني في يسر، أتحداه فيغلبني ثانية، يضحك مني ملء الأجداق ويغمزني. أوما تدري يا ولدي أني ألعب منذ قرون ببيادق من بشر فان، وملوك من ورق أنفخ فيهم وأنقلهم أن شئت، لأرغم أنف التعساء. اللوح الثالث: يسألني إنليل عن الخمر فأنصحه: لا تكثر منها، إنك مسؤول، قد علمنا عن هذه الأكوان. إن تشرب لتكن كاسك من قطن، حتى إن أزت فيك حمياها ورميت بها من ضجر صوب جماجمنا ما كسرتها. اللوح الرابع: يسألني عن وطني: كيف الحال بأرض بلادك تلك التدعى تبا للنسيان. يهرس في أذنيه ملاك ذو أدب جم. تذكرت تلك بلاد الشعراء القلقين، وأرض النخل ومأوى النار. لم أسمع عنكم أخبارا منذ قرون، أوما زلتم تبنون لأجل الزقورات؟ يسألني إن كانوا لليوم يؤدون فروض الطاعة والصلوات فأكذب. بعضهم كلهم يستمطر رحمتكم. كذاب. يصرخ رجل في 60 يجلس عند يمين العرش ويرميني بعيون تقدح شررا. كذاب. قومك قد فسقوا في الأرض فحق عليهم غضب الأرباب. يسكت. أسأله عذرا: من أنت؟ فلا يسمعني. يتحول تمثالا ثم يذوب كما الشمع ولا يترك أثرا. يقرأ إنليل بعيني الدهشة، يأمرني أن أنسى المشهد. أرضخ، أحني رأسي في استخدام. اللوح الخامس: اسألني شيئا قبل رحيلك. أنت الليلة ضيفي، فاسأل ما شئت بلا استحياء. خذ مالا، ملكا، حورا، آنية من ذهب، خمرا. شكرا يا إنليل الأعظم. سامحني، إني لا أطلب غير جواب لسؤال أرقني. فيما خلقت عبيدك؟ فيما رسمتهم أمما ورجالا ونساء، أحرارا وإماء؟
فيما تذل وترفع، تعطي تمنع تدني تقصي تهدم تبني. إني أتساءل لا برما حاشا عن مغزى الأشياء. وتفكر الليل طويلا، مسد لحيته القدسية. يا ولدي أشتيت فؤادي، أوقدت بقلبي نارا غطتها الشيخوخة تحت رماد التكرار. يا ولدي إنك تسأل عن سر الأسرار، عن سر لا يعرفه آن أو آنك، سر لا يعرفه حتى من تمثل في حضرته، لا يعرفه الليل.